إلى ذكرت اللي من أول معه باس، ثم ينعود هالسنين التوالي. أخذت أقيس العمر لو ما له قياس، وأقول وش في مزبلات الليالي. أبصل لهالطيحة وزلبة الراس، شدوا يديني لبسوني عالي. يلا يا من في ايدك قبض الانفاس، انك توفاني على قوة حالي. يلا انا من خلقتي وانا حساس، وطول الحياة اشيل همي لحالي. يلا لا تبحل بأحد من الناس، حتى ولو واحد من عيالي. يا مرحبا يا دهر قلبي ورجعنا، يا مرحبا يا دهر قلبي ورجعنا، ارجع لقربك وبعد منك يا سنيبي، يا ضع عيون بخمر الحبة سكرانه، يا جرحك ابدي عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعي الكرام عبر سناب احييكم اجمل تحية. يا الربع، اليوم شرفني شاعر معروف واسمه المستعار طبعا شاعر الشتاء، وبعض الاوقات شاعر البرد. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. يقول يا قلبي لا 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 البردان. لا لا، رحب بالناس وبعدين يا قلب البردان، وين ماشي 200 انت بطريق الخدمة انت؟ عشان الشتاء. لا كيف الحال؟ الله بالخير. سنور يلا حي. شلونك؟ عساك طيب؟ تمام الله يديك. شلون متابعينك؟ خير الله يسلمك. هي الحين ممكن جبت تقول لهم. والله عندي القصيدة الجديدة، اما مباشرة نرحب فيك وتقول يا قلب البرد، وين يا الحبيب؟ لانها قصيدة شتوية. اي خلاص خير ان شاء الله. شتوية. الله يشتت ايامك ان شاء يا الله بالعافية. قلبي يا البردان، اي ادفاك عندي الله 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 الله. فروه ب25 ودفايه. ودفايه. يلا يلا مع السلامة. عطنا العشاء، عطنا العشاء بس، عطنا العشاء، عطنا العشاء. انت تبغى شعر شتوي وين يا ولا اخي لا؟ داخلين محلات هزازي بريالين دفايه الله يرحم والديك. شلونك؟ شو اخبارك؟ شو علومك يا عوض؟ انت ما قد شفت جربت الشعر الشتوي؟ ايه. ما قد جربت الدبج الشتوي؟ الشتوي. ما قد جربته؟ الله يحييك والله يا مرحبا. بس انت دايم تتكلم معي وتقول شلون وش اخبارك شلون امك. اي اكلم الحرمة اقول لها. انا بسوي زيك اني اتكلم كذا. اي بس ماني بحرمه انا، تقول لي شلونك؟ اسف اسف. إيه. شلونك؟ اي. شو اخبارك؟ اعبيلك يا شيخ، اعبي السير من فمك يا شيخ. يا شيخ يلا. جعل ما يقول سيني غير. مرحبا يا عبد، يا مرحبا. يا هلا والله. والله يا اخوي انت سعادة والله العظيم. يلا انك انت السعادة وام ابو السعادة. الله يديمك. اي والله. وش تقول القصيدة؟ ايش تقول؟ اقول يا بركان جيتك والهم طاويني. يا اخي الهم ما يطويك وانا راسي يشم الهواء، بس رح. وش بتسوي يعني؟ جيتك والهم طاويني يا بركان. الله اكبر. ابيك تفزع لي فزعه رجاجيلي. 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 الله اكبر الله اكبر. وجب من الخير اللي يا عمي دينك والله حسيت انك بتطلع دفتر الشيكات يا لعيب. قالك فايد الراجع انا. اسمع يا ابو ركان، اسمع ذا القصيدة قلتها في حبيبتي انا. يعني ما احب ذا الوجه، مو لا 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 أحب لا، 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 من حقك تحب، ليش لا؟ كلنا نحب. تفضل. كنت مصدق اني احب. ايوه. اقول ايه. حبيبي. حبيبتي مش حبيبي انت. حبيبتي الله يحفظك ان شاء الله. إيه. اقول حبيبتي شفتها، ويوم شفتها ما شفتها. يوم شفتها شافتني شفتها. عبد الله بالله، ابو عبد الله، عطنا شيء عن الحب، يعني كلمنا عن الحب، وش تعرف عن الحب؟ شوفوا الحب هو يعني كتلة القلب. الله اكبر، صحيح. القلب نصين. صحيح. نص حب ونص شر. القلب هلا يا عبد، هلا وسهلا. اللي ما يولي. والله انك مسعدني، تعال تعال. يا بعد راسي. اقعد يا عبد. ساعة مباركة. الله يبارك في عمرك، اقعد. والله اقعد. اني اسعد انسان على وجه الارض. الله يسعدك يا اني عبد. طال عمرك الله جاي يسعدك. عندك. الله يسعدك. وين الشاي وين؟ والله يا ابو عبد الله سعدتني، انت كنت زعلان كم يوم، ويوم اتصلت عليك اليوم جيت، حسيت انك دمعت الزل. انا غلطت عليك وانا اعتذر اني غلطت عليك، لكن جيتك هذه ذكرتني بمقولة للشيخ الطنطاوي رحمه الله عليه، يقول: تمسكوا بأحبتكم جيدا وعبروا لهم عن حبكم واغفروا زلاتهم، فقد ترحلون او يرحلون ويكون لهم في القلب حديث وشوق، واحذروا أن تخيطوا جراحكم قبل أن تنظفوها من الداخل، ناقشوا وبرروا واشرحوا واعترفوا وتنازلوا، فالحياة قصيرة جدا لا تستحق لا الحقد ولا الحسد ولا البغضاء ولا قطع الرحم. غدا سنكون ذكرى فقط والموت لا يستأذن أحد. ابتسموا وسامحوا من أساء إليكم. أنا أسأت لك يا عوض وأنت جيت، أنت رجل عظيم، والله إنك أعلى مني قامة وقدرا وأدما. بيض الله وجهك ورحم الله والديك، والله إنك أسعدتني بهالجية والله العظيم. أنا أعتذر وأصورها سناب، ما عندي أي مشكلة، لأنه عوض أنا اعتذرت منك وخلاص، بس ترى أنا عضلات، ترى ممكن أشيلك وأمحط بك وسط النار، أنت وخلك رجال، لا أنا على أبو جدفك. يا رجال بلا عضلات بلا خرابيط حقك، انا اللي بمسكك بقول بك وبمحط بك الشجرة في ظهرك لين ترفس. قاعد تشيل لي كيلوين حديد طخ طخ، ترى تصدق اشوف سناب هذه، ترى انت اللي بينهم الحيف. طبعا فرحان انت زعلان علي. إيه خلاص الحمد لله الحمد لله. يا قلبي. في قلبي. لا خلاص خلاص خلاص. برد. الله يعطيك العافية، الله يعطيك العافية، الله يعطيك العافية. حصل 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 حصل. ايه. صحيت وقلت يا دروب من الغالين مرني، انا عايش بليا روح وحبه داخل الاعماق. اخرب التصوير، اخرب التصوير. الو هلا، ايش دراني عنك سنة؟ كلمتي اخوك؟ واختك الثانية كلمتيها؟ هالعلم عند اخوك انت، مو بعندي انا. وامس خلت تكلم امس. لا اخوك. اخوتي. واختك ولد اختك هم اللي يدورون، انا ما كلهم. أشتغل. العلم عند اخوك انا، مو بعندي انا. يس. خليه ياخذ سيارتك انا، وش دراني عنك؟ سيارتك الحين صار اسمها سيارتك. خليه ياخذ سيارتك يا بنت الحلال ويروح يدور. يلا من الدجه ذا. ابو عبد الله وش تقول بعد ما تصالحت انا وياك وصرنا احباب؟ يا اخي خلاص شكرا لك، الله يعطيك العافية، ما قصرت ما قصرت. والله ما والله الحكي والله. ابو عبد الله وش تقول؟